السلام عليكم، وياكم دكتور محمد خان. الفيديو هذا أصعب فيديو سويته من وقت بديت القناة، وأكثر فيديو أخذ مني وقت. اليوم راح ناخذ الكلاس 4 Composite Restoration من الألف إلى الياء. راح نتعلم شلون نقرأ شكل السن، راح ناخذ شلون ناخذ الشيد المناسب للسن، راح نتعلم شلون نبني السن بطريقة تضمن أن الحشوة تكون مثالية. الفيديو بيه كمية هائلة من الكلينيكال تيبس حتى نطلع بنتيجة ممتازة. فبدون أي مقدمات زايدة يلا نبدأ الدرس. الكلاس 4 هي حشوة تجميلية، يعني لو نريد انها تكون مثالية لازم تكون جميلة، وحتى نعرف شلون نسويها جميلة لازم نعرف مقياس جمالية السن هو اصلا شنو. شوفوا يا هاي الصورة، لاحظوا يا هاي السنترالز. اكثر مكان راح نشتغل عليه بالكلاس 4 راح يكون السنترالز وراح يكون اللاترالز. لازم الاسنان بها شيء اسمه السيمتري. سيمتري يعني شنو؟ يعني التقابل او التماثل من الجهة الثانية، يعني ان تكون هاي السن حجمها يشبه هذا السن، يكون شكلها يشبه هذا السن، يكون لونها يشبه لون هذا السن. لأن بالعادة احنا لما نسوي كلاس 4 يا اما هاي راح تكون مكسورة او هاي راح تكون مكسورة او هاي مكسورة او هاي مكسورة، او مرات كلتهم يكونوا مكسورات. هذا أسوأ سيناريو ممكن تمر به. لكن بالعادة اهم شيء عندنا السيمتري. السيمتري مثل ما قلنا انه يكون اكو تطابق بين الجهة هاي والجهة هاي، سواء من هاي السن او هاي السن او كلهم مع بعض. يعني لازم تكون مثل ما قلنا نفس الحجم، ما تكون سن أعرض من سن، ما تكون سن أطول من سن. لازم اللون متشابه. احنا بالعادة مثل ما قلنا هاي راح تكون مكسورة مثلا، فلازم نختار اللون اللي يطابق هذا اللون واللي يطابق هذا اللون همين. راح نشوف الكاركترستيك، راح ناخذهم هسه بالسن. راح نشوف إذا بيها هيلو افكت، إذا بيها ترانسلوسنسي، إذا بيها تكستشر، إذا بيها جروفز هواية. هاي كلها لازم شو نسوي؟ لازم نحن نطلعها بالسن اللي احنا راح نسويها. يعني احنا مهمتنا لما نسوي حشوة ان نشوف اختها ونتمعن بيها بشكل مناسب. يعني نشوف اخت السن، فرضا هاي مكسورة، راح نشوف هاي السن ونراقب جميع التفاصيل اللي بيها حتى شو نسوي؟ نستعملها هاي كخريطة او كبلو برنت حتى نحن شو نسوي؟ نسوي بيها الحشوة الثانية. كلام جميل. خلينا نتعمق شوية بعد. شوفوا يا هاي الصورة، هذا هو الليبل سيرفيس مال السنترال انسايزر، او اعتبروه حتى اللاترال انسايزر. لاحظوا انه اكو مثل المكان هنا خط جاي منه ميزيالي وخط جاي ديستالي. هذا الخط شنو اسمه؟ اسمه الترانزيشنال لاين. هذا اول اناتومي لازم نعرفه لما نجي نسوي الكلاس 4. الترانزيشنال لاين شنو هو؟ هو عباره عن الخط الفاصل ما بين الليبيال سيرفيس وما بين ان السن تتحول الى بروكسيمال. شوفوا يا هاي الصوره، هذا الليبيال سيرفيس مال upper central. لاحظوا يا هذا الخط اللي جاي بالظل، ما بعده هو راح نبدأ بالبروكسيمال سيرفيس. فهذا هو الترانزيشنال لاين او خط التحول، لانه مثل ما قلنا هو يحولنا من الليبيال سيرفيس الى بروكسيمال سيرفيس. هذا الخط مهم جدا ان احنا لما نسوي الكلاس 4، لان تخيلوا ويا هاي الحشوه مكسوره منه، هذا الخط كله لازم نعوضه. ليش؟ حتى يبين الليبيال سيرفيس مال السن وتبين السن ناتشرال نورمال. فمثل ما قلنا عندنا خطين، ميزيال جاي وديستال، وهذا لا تركزون بيه، يجي حتى هو سيرفايكالي، قوس مثل هذا القوس. تمام. هذا اول اناتومي المفروض نعرفه لما نسوي الكلاس 4. شوفوا لاحظوا يا هاي الصوره، هاي الصوره راسمين بيها الترانزيشنال لاين، هاي من الجهه هاي وهاي من الجهه هاي. حتى شنو بعدين لما نجي نعوض السن، تخيلوا هاي مكسوره او هاي مكسوره، لازم احنا نرسم هذا الخط وبعدين نبينه نوضحه. ليش؟ مثل ما قلنا حتى يعطي ناتشرال لوك، يعطي منظر طبيعي للسن. الشيء الثاني اللي لازم نعرفه هو الانسايزال انجلز. شوفوا يا السنترال انسايزر، عندنا هنا زاوية وعندنا هنا زاوية وعندنا هنا زاوية. لاحظوا ان الزاوية هاي اللي جاية بجهة الميزيال تكون أحد من الزاوية اللي جهة الديستال. هذا شيء خلوه ببالكم دائما، ان الزاوية جهة الميزيال بالسنترال تكون أحد، حتى باللاترال تكون أحد. دائما زاوية الديستال تكون راوند أكثر. هذا ثاني اناتومي المفروض نعرفه لما نسوي الكلاس 4، اللي هو الانسايزال انجلز. هاي الميزيو انسايزال انجل وهاي الديستو انسايزال انجل. شو نستفاد هاي الانجلز؟ هاي الانجلز بالعادة تحدد الجنس وتحدد شخصية الشخص. يعني هاي الزوايا تكون حادة لما تكون بالميل او بالذكور، وتكون بالعادة راوندد لما يكون from patient female او انثى. وتحدد حتى الشخصية لما تكون عنيفة مثلا او حادة او قوية لازم ما نحط لها round angles. لما نجي نعوضهم لازم نحط له شارب، شيء تتماشى ويا شخصيته. والعكس للفيميل طبعا لازم تكون ناعمة حتى تبين نعومة الفيميل.
هاي طبعا لما يكون عندك كلاس 4 مثلا، خلينا نحسب هاي السن مكسوره، طبعا انت عندك السن الثانيه راح تعرف الزاويه بالضبط شلون تسويها، لكن المعلومه اللي قلتها كمعلومه عامه انه عرفوا ان الانسازل انجلز تكون حاده بالميل وتكون rounded more in females. لكن انت مرات تجي شنو؟ مرات تجي عندك سيناريو ان هاي المنطقتين مكسورات من هنا. لاحظوا يا هاي المنطقتين تخيلها مكسوره، هاي هيك كلاس 4. هذا نوع من الكلاس 4 مشهور. فهيك شنو لازم تعرف؟ لازم انت على حسب شكل البيشنت وعلى حسب شخصيته وعلى حسب الجنس مالته المفروض تعرف انك انت شلون تسوي الزاويه هاي بطريقه تتماشى ويا وجهه. فهاي هي ثاني شيء اناتومي ناخذه اللي هو الانسايزال انجلز، ميزيال وديستال. تمام. نجي الاناتومي اللي بعده. لو تلاحظون بالسن عندنا هنا مثل الديبريشن او مثل الخندق الصغير بادي من الانسازال ايدج واصل لعند الميدل ثيرد مع السن اللي هو الثلث الاوسط ومختفي. طبعا هذول شنو يكونون 2 خطوط، واحد من هنا وواحد من هنا. هذول شنو اسمهم؟ اسمهم developmental depressions، وهم عبارة عن 2 خطوط developmental يعني يجون من تكون السن يكونون هنا. لاحظوا يا هاي الصورة. هاي احنا شنو مهمتنا لما نسوي الكلاس 4؟ لازم نعوضهم، لازم نرجعهم. يعني في حال ان احنا عندنا كسر هيجي لازم نعوضهم. تخيلوا وياي هاي الكسر جاي ديستال، لازم شو نسوي؟ لازم نجيب بالبير، بعدين راح نتعلم بالعملي وش نسوي؟ نسوي ان احنا نسوي هاي نعوضهم. ليش؟ لان احنا عرفنا مكانهم وين. تبدي من الانسازل ايدج. طبعا شنو تجي على جانبي السن. يعني شو تسوي؟ تقسم لك السن الى 3 اقسام لو ملاحظين، جانب وسطي ويمين ويسار، ميزيال وديستال. فلما نجي نعوض لازم الديفلوبمنتال جروفز نسويهم. شلون نعرف وين نوقف؟ وين نوقف قلنا اللي هي تجي بالميدل ثيرد. بالميدل ثيرد خلاص تختفي بعد ما تكون موجوده، فخليك دائما بالميدل ثيرد تختفي. ونسويهم بير. طبعا بعدين بالعمليه حنشوف شلون نسويهم، بسيطات جدا. ويقسمون السن الى 3 اقسام، 3 لوبس مثل هسه. فهذول هم الاناتومي اللي بعدها اللي هو developmental depressions. انا اريدكم تركزون بالمسميات لان بعدين لما نحكي بالعملي راح نقول المسمى فقط. developmental depression راح نسويهم، بعدين راح نقول ان احنا راح نسوي الميزيو انسازال انجل، الديستو انسازال انجل، وهكذا. تمام. احنا شفنا developmental depressions. developmental depressions شنو يسوون؟ مثل ما قلنا هم يقسمون السنترال الى 3 اقسام. هذول الاقسام شنو راح يكونون من جوا؟ راح يكونون شيء اسمه مامولونز. المامولونز عبارة عن اكستنشن للدنتين إلى نهاية الانسازل ايدج. يعني الدنتين يتكون على هيئة 3 تعرجات واصلة وين؟ واصلة لنهاية الانسازل ايدج. هاي مهمتنا حتى احنا لما نسوي السن لازم نرجعهم. خلينا نشوف الصورة الثانية حتى نفتهم أكثر. شوفوا يا هاي الصورة. طبعا هذا سنترال انسايزر. لاحظوا وياي ان هذا الدنتين واضح ان الدنتين نعرفه اوبيك. شوفوا وياي هاي 3، 1 2 3، هذول المامولونز. احنا مهمتنا ان احنا اذا نريد السن تكون ناتشرال ان احنا نطلع المامولونز هذولي، وراح نعرف شلون نسويهم بالعملي. لازم يعني انت ما يصير تخلي السن ستريت هيجي، لا، اذا تريد تبان مور ناتشرال لازم تسوي المامولونز هذولي. وهم الحلو بيهم شنو؟ انه يقسمهم الديفلوبمنتال جروفز. يعني حيتسهل عليك. احنا قلنا اكو ديفلوبمنتال جروف هنا واكو ديفلوبمنتال جروف هنا. ممتاز. يعني حتسهل علينا العملية هاي. نحط دنتين منها، نحط دنتين منها، بعدين نحط الترانسلوسنت ينامل. هسه ناخذهم بعدين. تمام. الكلمة اللي بعدها والمصطلح اللي بعده اللي هو الهيلو افكت. هيلو يعني مثل الهالة او هالة حول شيء. لاحظوا وياي هذول المامولونز مثل ما قلنا هنا الديفلوبمنتال جروفز ما مبينه، ما مطلعهم. وهاي السن واضحه ان هي ارتفيشال، هاي كلها كومبوزيت. لاحظوا وياي اكو مثل الترانسلوسنسي هنا صاير او شفافيه صايره بالانسازل ايدج مال السن. هاي راح تلاحظوها وين؟ راح تلاحظوها اكثر شيء بصغار السن. صغار السن يتميزون ان دائما الجهه هاي يصير بها ترانسلوسنسي، ومع الوقت راح يصير ويرنج للتيث منه، يصير ويرنج، تبدي تذوب السن وتصير كلها نفس اللون. وبعض الناس اكو حتى كبار بالسن عندهم هاي الشغله. فالهيلو افكت هو شنو؟ هو الترانسلوسنسي هذا اللي يبين هنا، يكون عباره عن فراغ هنا مثل ما تشوفون هسه، وهنا تكون لا، تكون surrounded by شنو؟ by radio
opaque line وين جاي بالانساز الإدج. فإحنا لما نسوي الحشوة واضح سهلت علينا. هنا دنتين كلها دنتين هنا لو نرسمها هاي كلها دنتين. طبعا المفروض تكون دنتين كلها. بعدين هنا بس نسوي دنتين على هذا الخط بس. وهذا المكان الأصفر هذا لازم نحط بيه translucent enamel أو enamel شفاف. ليش؟ حتى يبين لنا الهيلو افكت. شوفوا هذا المكان الأصفر هذا لازم يكون translucent. وهذا الباقي كله لازم يتعبى بشنو؟ كله لازم يتعبى دنتين شيد. وفوق هذا كله لازم نحط طبقة نص ملي انامل شيد اللي هي تكون الطبقة الأخيرة. طبعا ما راح ألون السن كلها بس أعتقد أنكم فهمتوا اللي المفروض نسويه هسه. وهكذا. طبعا رسمي سيء جدا لكن أعتقد أن الفكرة وصلت. فهذا هو الهيلو إفكت اللي هو الترانسلوسنسي اللي جاية وين؟ يم الانساز الإدج. تمام. هسه خلصنا الاناتومي وعرفنا المسميات اللي حتساعدنا بعملية الريستوريشن. هسه ناخذ الشيد سيلكشن. طبعا الشيد سيلكشن هو عبارة عن عملية معقدة جدا ومهم جدا ان احنا شو نسوي؟ ان احنا نسوي الستبس اللي راح اقولهم هسه كلهم. هم راح تشوفوهم مجهدات، راح تشوفوهم طوال، لكن هاي راح تضمن لنا افضل شيء ان احنا نجيب الشيد الصحيح. خلينا ناخذ شوية مصطلحات قبل لا نبدي موضوع الشيد سيلكشن. احنا نعرف ان كلمة اوبيك شنو تعني؟ تعني اي مادة ما تخلي الضوء يعبر من خلالها وما تراونا اي شيء تحتها. هاي معنى كلمة اوبيك. ومثال على هذا شنو؟ اللي هو الدنتين، اللي هو العاج الدنتين. تمام. الكلمة الثانية هي الترانسلوسنت. كلمة ترانسلوسنت شنو معناها؟ معناها مادة تعبر شوية الضوء والجزء الثاني ما تعبره. يعني شنو؟ يعني تراويك شوية شنو اكو تحت منها لكن مو بشكل كامل. والمثال على هذا اللي هو الانامل اللي هو المينا، طبقة المينا. تمام. آخر شيء اللي هو transparent هو عبارة عن مادة شفافة 100%، يعني تراويك اللي تحتها. وأبسط مثال عليها طبعا اللي هو الزجاج. ولاحظوا أن هذا الزجاج معبر الضوء ومخلي الصورة اللي تحتها كلها تبين. وأبسط مثال عليها اللي هو الهاي ترانسلوسنت. وأبسط مثال عليها اللي هو الهاي ترانسلوسنت كومبوزيت اللي راح ناخذها هسه. احنا بالأسنان لما نجي ناخذ الشيد سيلكشن لازم نشوف للون من 3 aspect أو من 3 جهات. يعني اللون عندنا مو لون بس أحمر أو لون مثلا أصفر، لا، لازم نعبر على هاي الألوان كلها، لازم نعبر عليها من 3 محاور راح نجيها. ليش؟ لأن السن لو نريد ناخذ الشيد مالتها بطريقة صحيحة لازم نشوف لها من 3 محاور. شنو مع المحاور؟ أول كلمة لازم تعرفوها، وطبعا هاي عبارة عن درس كراون معروف جدا ماخذينها كلتنا، اللي هو الهيو. شنو معنى هيو؟ هيو باختصار معناها الكلر. يعني أنت بأبسط تعبير اعتبر أن كلمة هيو هي معناها اللون. مثلا هذا عبارة عن بلو هيو، هذا جرين هيو، هذا يلو هيو. فالهيو يعني لون، الهيو يعني لون. هاي أبسط وحدة وسهلة جدا. بدل كلمة color خليها هيو. نجي للكروما. شنو معنى كلمة كروما بعالم الألوان؟ كلمة كروما تعني إيش قد هذا اللون صاير له تشبع، أو إحنا بالعامية نقول إيش قد هذا اللون فاقع أو باهت. يعني لاحظوا ويا هذا اللون، هذا اللون أحمر، أحمر فاقع. كل ما نروح هيجي راح يصير له desaturation أو يقل التشبع مالته وراح يبدي يصير لونه باهت. إذا تريد تعرفها من منطق ثاني احسب روحك عندك سطل بطلاء لونه أحمر. إذا تزيد لون من نفس اللون الأحمر راح يزيد اللون يتكن، راح يصير اللون هذا متشبع أكثر. فالكروما باختصار هي how much is the color saturated، إيش قد هذا اللون متشبع أو إيش قد فاقع مثل ما قلنا بالعربي. آخر شيء طبعا وأهم شيء اللي هو الفاليو. الفاليو شنو هو؟ الفاليو هو إيش قد هذا اللون داكن أو فاتح. يعني اخذ نفس اللون وضيف له طلاء لونه أبيض، شوف إيش راح يصير، راح يفتح لونه. أو ضيف له طلاء لونه أسود، خلطه بطلاء لونه أسود، شوف شلون راح يتكن. فهذا هو الفاليو. الفاليو هو اللايتنس أو الداركنس مال اللون. طبعا الفاليو يعتبر أهم شيء المفروض إحنا نشوفه لما ناخذ شيد سيلكشن. ليش؟
لأن الفاليو جدا تميز العين، لأن السن اللي نتعامل وياها على الأغلب لونها مائل للبياض، فالفاليو يبين بيها هواي. فإحنا لازم نركز على موضوع الفاليو جدا، لأن الفاليو هو رح يخرب عليك الشيد سيلكشن باختصار. فعرفوا أن كلمة فاليو شنو تعني؟ تعني إيش قد اللون دارك أو لايت، إيش قد فاتح أو غامق. تمام. فهاي هي الكولر ثيوري. الكولر ثيوري عبارة عن 3 شغلات لازم نشوفهم لما نختار لون السن. نشوف الهيو، هاي سن مائلة للبرتقالي، هاي سن مائلة للأصفر، هاي سن مائلة للأزرق. نشوف الفاليو اللي هو أهم شيء، هاي سن تبين داكنة، هاي سن تبين فاتحة جدا. ونشوف الكروما بعد ما اختارينا اللون أزرق، إيش قد هذا اللون أزرق اللي هو عن طريق الكروما، أزرق فاقع أو أزرق باهت. هاي 3 شغلات هم راح يخلونا نجيب الشيد سيلكشن بطريقة ممتازة. تمام. هسه احنا عرفنا مسميات، هسه نشوف انسايد كومبوزيت كيت شنو يجي بالعادة. طبعا من شركة لشركة تختلف ومن مسمى لمسمى يختلف، لكن اكو قواعد عامة تمشي بيها اغلب شركات الكومبوزيت. الكومبوزيت يا اما يجيك دنتن شيد، لاحظوا ويا هاي الصورة دنتن مكتوب، اللي هو شنو؟ اللي هو الكومبوزيت الاوبيك اللي قلنا عليه ما يمرر ضوء هذا. وطبعا الكومبوزيت الدنتن يجي بكذا لون، يجي لون فاتح، يجي لون غامق، يجي A2 A1 اللي هو اكيد نعرف هاي المعلومة كلتنا، او يجي انامل شيد اللي هو قلنا عليه شنو؟ هذا يعتبر ترانسلوسنت، يعني يعبر شوية من الضوء وشوية لا. ويجي طبعا نفس الشيء بألوان A3 A2 A1 وهكذا. النوع الثالث اللي هو الترانس، هذا يعتبر ترانسبارنت، او انه هو يعبر الضوء كله ويشتغل، يعني يعتبروه كأنه زجاجة. طبعا يجي كذا ترانس، ممكن يكون ترانس 30 ترانس 40 على حسب ايش قد الشفافية اللي بيه. طبعا هاي مسميات انا قلتها خاصة بالايفوكلار، هذا طبعا دايركت امبرس ايفوكلار. الشركات الثانية راح تسمي مسميات اخرى، لكن القاعدة العامة هي نفسها، يا اما يكون انامل شيد، او ممكن يكون دنتن شيد او بودي شيد، او ممكن يكون ترانسبيرنت او اي مسمى اخر. فهذول 3 بيز ممكن احنا نستعملهم حتى نسوي بيهم الحشوات. طبعا مرات تجي شغلات ثانية شنو اللي هم الستينز او الصبغات. احنا نعرف ان البيشنت اللي عنده فلوروسس دائما عنده بقع بيضاء بسنونه، فنقدر نستعملها ستين بيضة مثلا، او الوان ثانية عنده تصبغات اخرى بالسن برتقالية صفراء اللي هو. فالستينز حتى هم مرات نستعملهم، وطبعا يعتبر استعمالهم صعب وتحتاج الى ممارسة وتحتاج الى خبرة. تمام. هسه نجي ناخذ general notes when taking shade. خلينا ناخذ الارشادات العامة لما نجي ناخذ الشيد. اول شيء لازم نستعمل ناتشرال لايت. ما عمرك انت لما تاخذ اللون مال السن انك انت تسلط ضوء تشير على السن، لا، طفي الضوء وخلي اختيارك للشيد عن طريق الضوء العادي اللي جاي بالغرفة، وتكون الغرفة اضاءتها زينة، لا هي قوية جدا ولا هي ضعيفة، يعني متوسطة. ثاني شيء مهم جدا never dry the tooth. انت لما تيجي تاخذ الشيد ما عمرك تنشف السن بالاير لو تمسحها بكوتن او شيء. السن لازم تكون وضعيتها الطبيعية، يعني بيها طبقة بسيطة من السلايفة. هذا ليش؟ احنا لما ننشف السن راح تصير بيضة، فهذا الشيء شنو راح يسوي؟ راح يؤدي الى ان الحشوة تطلع ابيض من السن الطبيعية، وهذا الشيء غلط. فما تركب الربر دام قبل لا تاخذ الشيد. clean the tooth. احنا بالعاده لما نجي الكلاس 4 مرات نلقى عليها تكلس، مرات نلقى عليها طبقة من البليك، مرات نلقى عليها فود دبرز. فشو تسوي انت؟ المفروض clean the tooth، سوي لها cleaning، نظفها، بعدين اخذ الشيد. القاعدة اللي بعدها تقول لازم تاخذ الشيد في غضون 5 ثواني فقط. انت لاحظ انك انت اذا تجي تاخذ الشيد وحاولت تركز بالشيد وتركز بالسن، عينك بعد ثواني راح تندمج بها الالوان وراح تشوف كل الالوان نفس الشيء. فشنو المفروض نسوي؟ المفروض احنا الشيد ما ياخذ منا اكثر من 5 ثواني، يعني مجرد تحط الشيد يم السن وفي خلال 5 ثواني تتقرر يا شيد هو اقرب للسن، فما تاخذ اكثر من 5 seconds. النصيحة اللي بعدها take opinion from your assistant. لازم تاخذ أكثر من رأي، وخاصة رأي البنات، لأن البنات يشوفون الألوان أحسن. فأنت أخذ الشيد وبعدين اسأل الأسيستنت مالتك، وممكن تسأل طبيب ثاني، وممكن يكون حتى البيشنت. فدائما أخذ كذا رأي وما تاخذ رأيك أنت بس. النصيحة اللي بعدها use retractor and remove all lipstick. لما تيجي تاخذ الشيد لازم تستعمل retractors. ليش؟ لأن أنت مرات اللبس تسوي شادو او تسوي ظل على الاسنان، وهذا الشيء شو راح يسوي؟ راح يخليك ما تاخذ الشيء بطريقه صحيحه. فاستعمل ريتراكتر، حط ريتراكتر، ابعد به الشفتين، بعدين اخذ الشيد. ثاني شيء اذا البيشنت كانت فيميل وحاطه ليبستيك اللي هو الاحمر الشفتين، لازم توخره. ليش؟ لان لو حاطه لون فاقع راح يخليك انت ما تشوف الالوان صح، فخليها توخر اي مكياج
حاطتها حوالين الفم. بالنسبة إذا كان عندك سن مسوي بليتشنج أو تبييض لازم تنتظر 14 يوم حتى انك انت قبل لا تاخذ الشيد سelection. النصيحة الأخيرة انك انت تحط البيشنت بزاوية 45، يعني لا منيم الكرسي كلش ولا حاطه upright. تبدي تاخذ الشيد ب 45 degree angle وتتأكد منه، تسوي له confirmation upright، يعني بعد ما تخلص وترسى على لون وتحس انه هو مناسب حط البيشنت upright مستقيم وتأكد من اللون بهاي الوضعية. هسه بعد ما أخذنا general notes المفروض نسويهم، نجي ناخذ الكلينيكال ستيبس حتى ناخذ الشيد selection. أول شيء المفروض شو نسوي؟ المفروض ناخذ صور وناخذ له الامبريشن اللي راح نسوي بيه شنو؟ راح نسوي بيه البالاتال اندكس او السيليكون اندكس. نجيب الشيد جايد مالتنا ونحاول ناخذ صور ناخذ بيها الشيد اللي هو شنو يعتبر البرايمري شيد، كنوع من شنو؟ كنوع من التأكيد. ليش؟ لأن أنت راح تسهل عليك جدا أنك أنت تاخذ الشيد قبل لا تسوي الحشوة بيوم، وتروح للبيت شو تسوي؟ تفتح الصور وراح نعدلهم تعديلات بسيطة حتى شنو؟ حتى نقدر نتمعن بالصورة ونقدر نشوفها ونقدر نعرف الشيد شنو هو الصح وشنو الشغلات ممكن نسويها بالكمبيوتر تساعدنا على ان احنا شنو نسوي؟ نجيب الشيد صحيح. فالمفروض انت تاخذ صور وتاخذ امبريشن ديزاين المعمل، والصور تاخذهم للبيت نسوي عليهم التعديلات راح نسويهم بعد شوية وتاخذ بيها الشيد تتأكد. يوم ما يجيك البيشنت وراح تسوي الحشوة تاخذ الشيد مرة ثانية كنوع من التأكيد وتتأكد ان شغلك كله صح، وبعدين تبدي تسوي الحشوة. الشيد جايد راح نستعمله هو الفيتا شيد جايد، او لو انت تشتغل بكيت كومبوزيت به شيد خاص به مفروض هو تستعمله. بس اكو معلومة مهمة جدا عن الفيتا شيد جايد الكلاسيك، هو يعتبر اقدم واشهر شيد جايد نستعمله، لكن للاسف ما مخصص لحشوات الكومبوزيت، هو بالاصل يستعمل للشيد مال السيراميك او الشيد مال التركيبات. يعني ما راح تلقى سن 100% راح تتطابق ويا الشيد هذا، لكن احنا شو نسوي؟ نحاول بالكلينيكال تريكس ان احنا نحاول نقرب اقرب ما يمكن ونجيب الشيد. الشيء الثاني ان العين البشرية اكثر اختلاف تميزه مثل ما ذكرت قبل شوي هو الفاليو، يعني اذا اختارينا الفاليو غلط راح يبين بالسن وراح تبين ان هاي السن بها حشوة، والفيتا شيد كلاسيك هذا ما يقدر يحدد لنا الفاليو بشكل صحيح. طبعا مثل ما تشوفون هذا هو الشيد جايد مالتنا اللي راح نستعمله اللي هو الفيتا شيد كلاسيك بجميع الالوان اللي قدامنا مرتباتهم. المفروض اول شيء نسوي نحن نطلع كل الالوان، نطلعهم ونغيرهم. ليش؟ حتى هسه راح نعاود نرتبهم بطريقه ثانيه تسهل علينا. المفروض نرتبهم على حسب شنو؟ على حسب الفاليو، هم كانوا مرتبات على حسب الكروما، فترتبهم مثل هاي الترتيبه اللي هي راح تطلع لك. الترتيبه هاي راح ترتب لنا السن على حسب الفاليو. لاحظوا ان على اليسرى بادي اكثر شيء بياض، وكل ما نمر راح نلقى السن يزيد الفاليو. فهاي هي الترتيبة الصحيحة. طلع على الشاشة. سوي بوز للفيديو أو سوي إيقاف مؤقت وسوي سكرين شوت وبعدين روح للشيد جايد ورتبه مثل هاي الطريقة بالضبط. هاي أول خطوة المفروض نسويها إحنا. الخطوة الثانية إن إحنا نشوف كل لون ببحثه. شوفوا وياي هاي الصورة، هاي واحدة من ألوان الفيتا شيد جايد. لاحظوا وياي جهة السيرفايكل لون داكن، صار عندنا هاي اوباسيتي وصار عندنا هاي ترانسلوسنسي وين جهة الانسازل. شوفوا هسه احنا شلون قسمنا الشيد الى 3 اقسام. جاي تلاحظون منطقه السيرفايكال ثيرد شلون داكنه، ومنطقه الانسازل ثيرد بيها مثل الترانسلوسنسي او لون ازرق. المنطقه الوحيده المستقره واللي لونها يعتبر واضح اللي هي منطقه الميدل ثيرد اللي جايه على اليسار. فهاي الترك الثانيه العمليه، المفروض احنا دائما لما ناخذ الشيد ناخذه من الميدل، ما نشوف لا فوق ولا نشوف جوا. واحده من الاخطاء اللي نسويها ان احنا نحط الشيد يم السن على اليمين او على اليسار. شوفوا هاي الصوره على اليسار، لاحظوا ان الشادو او الظل مسويه مخلينا ما نعرف نختار اللون بشكل صحيح. فالمفروض شو نسوي؟ المفروض احنا لما ناخذ اللون نحطه من جهه الانسازل ايدج مثل ما موجود بالصوره اللي على اليمين. هاي هي افضل طريقه تضمن بيها انك انت تجيب الشيد الصحيح. ومثل ما قلنا لازم نشوف لمنتصف الشيد جايد، ما نشوف لا فوق ولا جوا. مثل ما قلنا احنا المفروض ما تاخذ منا 5 ثواني حتى احنا شو نسوي؟ نحدد اللون. اول ما تحدد اللون، مثلا هو مختار هسه A3 بالصوره اللي على اليمين، جيب اللون اللي قدامه واللون اللي قبله وش تسوي؟ قارن بيناتهم، سوي راوند 2 يعني جوله ثانيه، قارن بيناتهم وتاكد. بعدين جيب الاسيستنت مالتك مثل ما قلنا واسالها منو اللون اللي هو تحسه مطابق اكثر. بعد ما تختار اللون مال انامل، خلينا نقول طلع وياك مثلا A2، شنو تجيب؟ تجيب الشيد مال دنتن وتجيب الشيد مال كومبوزيت من الكومبوزيت وتاخذ منهم قطع صغيره. هاي القطعه شو تسويها؟ تسويها دويره مثل البول مثل الكره، وتجي تحط الدنتين شيد تحطه هنا، تحطه بالسيرفايكال ثيرد. شوفوا يا هاي الدويره من الكومبوزيت، هاي عباره عن دنتين شيد. وتجي تحط الانامل شيد
منطقة المنتصف الميدل ثيرد والانسايزال ثيرد. هاي البول او الدائرة مال الكومبوزيت تحطها على المنتصف او تحطها جهة الانسايزال. هاي راح تشوف لك الانامل وهاي راح تشوف لك الدنتن. ليش؟ لان هاي المنطقة يكون بها الانامل جدا رقيق فالدنتن يبين، فنقدر ناخذ بيها الشيد مال الدنتن. والانامل كل ما تروح انسايزالي كل ما راح يكون بس انامل، فنحط البوتن نحطها هنا. هاي الطريقة شنو تسمى؟ تسمى بالكومبوزيت بوتن او اللي هم الازرار، زر الكومبوزيت. واحدة نحطها هنا واحدة نحطها هنا. وش نسوي؟ نجي ناخذ صورة مثل هاي الصورة. هاي الصورة شو راح تراوينا؟ راح تراوينا هل احنا الشيد مالتنا مطابق او لا. لاحظوا يا اذا هو مندمج مثل هسه، هذا دليل على ان الكومبوزيت المختارين احنا هو صحيح. فاحنا شو نسوي؟ بالفيتا شيد جايد ناخذ الشيد الاولي وبعدين نيجي نتاكد منه بالبوتن. وطبعا لازم تسوي لايت كيور، مو تحط البوتن وما تسوي لها لايت كيور، لان مرات شويه حتى اللايت كيور يغير اللون. فسوي له فول لايت كيور وبدون بوندينج. مو تجي تحط بوندينج وتحطه بعدين راح يلزق على السن ما راح يتوخر. حطها هاي الدائره بدون اي بوندينج، مجرد دائره لزقها على السن واخذ صوره وشوف بيها. اكو تريك ثاني رح نسويها هسه حتى نتاكد من الفاليو اللي هو اهم شيء ونتاكد من الكروما. هاي الصوره الطبيعيه اللي اخذناها لشنو؟ للباتنز. هاي عندنا باتن الدنتن وهاي عندنا باتن الانامل. شو تسوي؟ دخلها على الكمبيوتر او حتى بالتليفون وافتحها باي برنامج او ابلكيشن خاص بتعديل الصور. وش تسوي؟ خلي الالوان فاقعه. اكو اوبشن اكو مثل السلايدر مؤشر يخليك هل الالوان تسويها ابيض واسود او تسويها الوان اكسترا او تسويها فاقعه اكثر. لما تسوي الالوان فاقعه اكثر شنو راح يراويك؟ راح يراويك الكروما والهيو، هل انت مختار اللون صحيح؟ لاحظوا يا هاي الصوره ان هاي الصفار اللي جاي من جهه السيرفايكل ماشي ويا الدنتن، وبالنسبه للانامل ماشي وياها حتى هو. بعدين شو تسوي؟ بعد ما تخلص نفس الصوره هاي سويها العكس، سويها ابيض واسود. ليش؟ حتى نشوف بها الفاليو اللي هو قلنا اهم شيء. هاي اهم نقطه ممكن تسويها، انك انت تسويها فاقعه ما راح تاثر هواي، بس اهم شيء تسويها ابيض واسود وتشوف هل اللون مال كومبوزيت ماشي ويا هاي. يعني لاحظوا وياي هذا يعتبر ابيض من هذا شويه اتكن، فانت تجي تشوف هل هاي ماشيه ويا هاي او هاي ماشيه ويا هاي. وهذا طبعا الدنتن شيد. فاحنا شو نسوي؟ نسويها ابيض واسود على مود نشوف الفاليو، ونسويها فاقعه على مود نشوف الهيو والكروما. هاي التريك نسويها. ومثل ما قلت لكم هاي ليش احنا دائما نختار الشيد قبل لا نسوي الحشوه، حتى شنو نحصل وقت ان احنا نسوي هاي الشغلات حتى نجيب الشيد 100%. لو انت اختاريت الشيد المبدئي وحسيت انه هو غلط تقدر تعدل من هسه، حتى تجي يوم الحشوه يوم ما تسوي الحشوه تكون عليك سهله. مجرد انك انت شو تسوي؟ تبدي تنظف، تبدي تسوي ايزوليشن، وتبدي تحط الحشوه مالتك بشكل طبيعي بدون اي مشاكل. فهذه ليش انا دائما انصح انك انت ترجع للبيت تفتحها بكمبيوتر تفتحها بتليفون وتحاول انك انت تراقب السن، تراقب الاناتومي، تراقب الكاركترستيك مالتها حتى تشوف بالضبط شو المفروض تسوي. ويجي يوم الحشوه مجرد تطبق الشغلات اللي انت كاتبهم او انت حاطهم براسك. هاي هي الطريقه الافضل والاسرع ان احنا ناخذ بيها اول خطوه اللي هي الشيد سيلكشن. هسه اخذنا الشيد مال الدنتين واخذنا الشيد مال الانامل. هسه احنا جاهزين ان احنا نبدا نسوي الحشوه. خلينا ناخذ اللايرنج تكنيك او شلون الطريقه اللي احنا نحط بيها الانامل ونحط بيها الدنتين حتى نرجع شكل السن وما يصير لنا اي مشاكل باللون. شوفوا يا هاي كلاس 4 هاي عباره عن سنترال والصوره هاي جايه مقطعيه يعني جايه بالجنب. فشنو احنا المفروض نسوي؟ المفروض اول شيء ناخذ امبريشن، راح ناخذ امبريشن احنا وراح ندزه للمعمل. حتى شي يدزلنا؟ يدزلنا السيليكون اندكس. السيليكون اندكس شنو مهمته؟ مهمته انه هو يبني لنا هذا الجزء اللي هو جزء البالاتال، الجزء الخلفي، لان الجزء الخلفي صعب ان احنا نجيبه. فناخذ امبريشن ابر، ناخذ امبريشن لور. المعمل هو راح يكون لنا سن راح يرسمها وهو. هاي السن اهم شيء احنا عندنا بيها اللي هو جهه البالاتال حتى الاكلوجن يكون زين وحتى ما يصير اي مشاكل من الجهه الخلفيه اللي هي جهه البالاتال. هذا ليش اسمه البالاتال اندكس. تمام. المفروض احنا اول شيء نسوي لما يجينا البالاتال اندكس ان احنا نبني جهه البالات. لما احنا نبني جهه البالات اللي هي هاي الجهه راح نستعمل شنو؟ راح نستعمل translucent shade. هاي اول شيء راح نسوي. فمثل ما قلنا هاي راح يكون translucent shade اللي هو شنو؟ الشفاف جدا. تمام. الطبقه الثانيه شنو هي؟ احنا نعرف ان السن من النص تحتوي على دنتين،
فاحنا المفروض شو نسوي؟ المفروض نستعمل الدنتن شيد، المفروض نستعملها بالنص. طبعا اكو قاعده شنو تقول اذا كانت السن بها هواي الوان تشوفها انت، فتقدر انك انت تحط الطبقه الاولى من الدنتن هاي، نغير لونها، تكون طبقه داكنه مثل هيك. لما تكون قريبه من وين؟ من جهه السيرفايكل. اوكي. بعدين كل ما تمشي لي قدام تقدر تخلي طبقه الدنتن افتح بعد، مثل هسه. يعني مثلا اذا استعملت A3 تقدر تستعمل هسه A2. تمام، مثل هسه. اوكي، شنو بقالنا؟ بقالنا طبقه واحده المفروض نستعملها، اللي هي الانامل شيد. الانامل شيد احنا نعرف انه هو دائما يجي ليبيالي. فشو نسوي؟ ايديالي طبعا ايديالي المفروض يكون عندنا نص ملي لطبقه الانامل. هاي الطبقه الاخيره تكون نص ملي نحط بيها طبقه الانامل. هي شنو هي الطبقه الاخيره؟ نغير اللون، اللي هي هاي الطبقه. هاي الطبقه الاخيره طبقه الانامل اللي راح تعكس لنا لون الدنتن اللي جواها. نحطها بالطريقة هاي. هاي هي الخطة المفروض احنا نستعملها لما نجي احنا نسوي الحشوة. هاي enamel shade اللي هو الازرق، وعندنا هذا اللي هو الدنتن شيد. فدائما اول طبقة translucent اللي هي هاي، بعدين نحط دنتن. اذا كانت السن لون واحد اذا نستعمل طبقة دنتين واحدة. اذا تريد جدا انك انت تراوي مهاراتك تقدر تحط الطبقة اللي قريبة من السيرفايكال اريا، تقدر تحطها بلون داكن لازم، والوراها اللون اللي هو افتح منها. بعدين تحط فوقهم كلهم شنو؟ طبقة من الانامل، وايديالي تكون نص ملي. ولازم طبقة الدنتن ما تغطي البيفل اللي راح نسويه، اللي راح نشوفه هسه بالعملي. لازم تغطي نص البيفل. البيفل بالعاده يكون 2 ملي، فانت 1 ملي تبدي تحط بيها بالدنتين، وهسه نشوفها بالعملي اكثر. فهاي هي الطريقه الصحيحه ان احنا نبدي نسوي بيها الحشوه. بعد ما شفنا الليرنينج تكنيك نظري، خلينا نجي نشوف بالعملي شلون نقدر نطبقها. هسه نجي نشوف هاي الكيس العملي. شوفوا يعني ان هذا كلاس 4 جاي الكسر جهه الميزيال مثل ما جاي تشوفون بالصوره. عندنا هنا شنو؟ عندنا هنا هيلو افكت، لازم نرجعه لو تلاحظون. طبعا هذا السيليكون اندكس. السيليكون اندكس انك انت شنو؟ مثل ما قلنا بيوم انك تاخذ الشيد، اليوم اللي قبل الجلسه تاخذ امبريشن بس تدزه للمعمل وتقول له اريد سيليكون اندكس، راح يجيب لك امبريشن مثل هذا. بيه شنو؟ بيه اهم شيء جهه البالتل اللي احنا راح نبنيها بالبالتل شيل، بعدين نسوي الحشوه كلها. لاحظوا وياي جهه البالتل. اول شيء طبعا هو عنده اولد ريستوريشن، راح يوخرها هسه. اهم شيء واول شيء المفروض نسويه جهه الليبيال، نسوي شيء اسمه البيفل. ان احنا شو نسوي؟ نميل البير مثل هاي الطريقه، نميل البير ونسوي مثل البيفل، وبعدين نسوي له سموثنس. لاحظوا وياي هاي الصوره، هاي الصوره هنا مبين بيها البيفل. البيفل ايديالي يكون بين 3 و 2 ملي. لاحظوا وياي العرض مالته، السماكه مالته. لازم تسوي البيفل. البيفل شو مهمته؟ مهمته انك انت بعدين لما تحط الحشوه ما يبين لك الديماركيشن لاين او الخط اللي يفصل الحشوه عن السن. فلازم لما تسوي الكلاس 4 لازم ليبيال تسوي بيفل مثل هاي الطريقه. وقلنا ايش قد؟ البيفل يكون ايديال بين 2 ملي و 3 ملي. شلون تسوي؟ تجيب اي بير تميله بالجنب زاويه 45 وتمشيه على طول السن. استعمل هو هنا الستون على مود يسوي بيه سموثنس. فهذا هو البيفل. لاحظوا وياي البيفل تقريبا سمكه 2 الى 3. سوي بروتكشن للسن اللي يمها. تقدر تحط هاي الماتريكس باند، او تقدر تحط تفلون. اللي ما عنده هاي الماتريكس يقدر يستعمل التفلون. هسه نسوي اسيد اتشنج بطريقه طبيعيه على السن كلها، ما عندنا اي مشاكل. نستعمل التوتال اتش تكنيك، نغسل هالسن ونحط البوندينج. شويه دراي اير، بعدين نسوي له لايت كيورينج. هسه شو نسوي؟ نجيب السيليكون اندكس ونجيب اي شارب انسترومنت مثل البروب هذا. وشو نسوي؟ نحدد مكان
البالاتال وين؟ ليش؟ اول ما نوخرها هسه راح يطلع عندنا خط يمثل لنا شنو؟ يمثل لنا وين الحشوه وين مكسوره. شو نسوي؟ نجيب الكومبوزيت الترانسلوسنت نحطه على البالاتال اندكس هنا، نحاول ان احنا ببرش ندهنه على مكان الكسر مثل ما شفتوا هسه. نحطه وين؟ نحطه على مكان الكسر بالضبط. وشلون نعرف؟ نعرف محددين احنا بالبروب باللقطه اللي سواها. فبعد ما حددنا طبعا هذا شنو هذا يكون ترانسلوسنت انامل وهذا يكون انامل طبيعي. وشوفوا لونه واضح انه اكو فرق باللون. ونجي نحطهم على بعض. هسه شو نسوي؟ نجيب برش ونحاول ندفع الكومبوزيت على الشقوق اللي جوا. خاف عندنا مكان ما متلامس بيه السن ويا الشل، فنحاول احنا شو نسوي؟ نسوي لها سموثنس هيك نتاكد ان الشل راح تلزق بالسن. بعدين نسوي لايت كيور. هسه نتاكد ممكن تحط طبقه فلو شويه. خلاص هسه المفروض لما توخر الستنت المفروض يكون عندك هاي البالاتال شيل. لاحظوا شلون ترانسلوسنت، ولاحظوا هاي شلون حاطين احنا الانامل شيد تكون اوبيك حتى تمشي ويا طول الهيلو افكت. هسه احنا شنو مهمتنا؟ مهمتنا ان هذا البروكسيمال سايد نبنيه ونسوي مثل البوكس. تحط وجه على تسوي سيبريشن للسن، تبعدهم عن بعض، وتحط السكشنال ماتريكس. هاي احسن شيء انك تستعمل السكشنال ماتريكس، لان السكشنال ماتريكس بيها مثل الكيرف. ونبدي نبني البروكسيمال اريا بالكومبوزيت اللي هو نفس اللي استعملناه وين؟ بالانسايزر ايدج، نفس اللون يكون انامل شيد لازم، ونبني بيه البوكس. هسه البروكسيمال انبنت، بقت لنا بس المنطقه اللي بالنص. طبعا هاي الطريقه انا ما انصح اي واحد يبدي كلاس 4 انه يسويها، لان لما تسوي فينيشنج وانت بعدك ما خلصت الحشوه راح مكان الحشوه كله يتعبى دبرس. فما انصح اي واحد يسويها، خاصه اذا كان جديد. تقدر تسوي فينيشنج بعدين مو هسه. هو هسه سوى فينيشنج يريد يعدل بيها الكونتور، ولاحظوا انه صار اكو دبرس على الاسنان وهو مجمسحها. تمام. هسه بقت لنا الخطوه ان احنا نحط الدنتين شيد. هذا الدنتين شيد نحطه مثل ما قلنا ان احنا المفروض ما نغطي البيفل كله، نغطي نص البيفل اللي سويناه. لاحظوا وياي هذا البيفل، هذا البيفل ما نحطه هنا كله، لا نحطه نص البيفل. هذا البيفل من هنا لهنا احنا نحط لي نصه، ونسوي لايت كيور هذا الدنتين شيد. هسه نجي نسوي شويه كاركترايزيشن. هاي نسوي شويه ماملونز، وبالبرش نحاول احنا نساوي السن. هسه شنو بقى؟ بقى طبقة الإنامل، الطبقة الأخيرة اللي نغطي بها كل شيء. خلاص مجرد ان احنا نحط طبقة الإنامل ونسوي لها سبريدنج بالبلاستيك انسترومنت او بالانسترومنت اللي عندنا، ونمشيها على طول الليبيال سيرفيس. واذا عندك برش مثل هاي راح تسوي لك ادابتيشن ممتازة بين السن وبين الحشوة. ونسوي لايت كيور. هاي طبعا جليسرين. الجليسرين شنو مهمته؟ مهمته انه يسوي لايت كيور للطبقة الأخيرة من الكومبوزيت بدون وجود الهواء، حتى نمنع الاكسجين انهبيتنج لاير. تحط جليسرين وتسوي لايت كيور. هيك راح تسوي لايت كيور على الطبقة الأخيرة بدون وجود الأكسجين على الإنامل. وشوية فينيشينج، نحاول نسوي كاركترايزيشن ونعدل الانجل. لاحظوا يعني احنا قدرنا نسوي هيلو افكت بسيط، لان حطينا هنا ترانسلوسنت وحطينا هنا بالنهاية اللي هو الكومبوزيت، وشوية سوينا دنتين. فلاحظوا ان عندنا شوية هيلو افكت مثل السنة الثانية. هسه خلينا نشوف كيس ثانية. طبعا هاي الطريقة شوية مختلفة عن الطريقة اللي أنا ذكرتها. هذا الفيديو باي شركة إمبرس، دايركت إمبرس، نفس الشركة اللي تسوي الكومبوزيت الانتيريور الاستاتيك. خلينا نشوف شلون راح يسوون الكلاس 4. أول شيء مثل ما قلنا احنا نسوي البيفل، مثل ما قلنا ايديال 2 إلى 3 ملي، ماكو أي شيء مميز. بعدين طبعا اعتبر ان احنا سوينا اتشنج، اسيد اتشنج. بعدين نحط البوندينج اير، بعدين نسوي له لايت كيور. هسه جينا حطينا البالاتال اندكس، حط هو هنا ترانسلوسنت لكن فلوبل. شركة ايفوكلارا عندهم ترانسلوسنت فلوبل، على مود شنو نبني بيه الشل، البالاتال شل.
هنا شنو استعمل؟ هنا استعمل الانامل A2، بدل ما يحطها كلها ترانس حط انامل A2 وظل يبني به البالاتال شيل. طبعا ما سواها كلها للنهايه، ليش؟ لان هو يريد الهيلو افكت بس بهاي المنطقه الاخيره. فشنو قال؟ قال نسوي ترانس منه، بعدين نسوي انامل منه شيء، وبعدين نسوي الاخيره ترانس. ما اعرف ليش هاي الحركه سواها للامانه، لكن تقدر تسويها. هسه هنا شنو حط الترانس اللي هو مو فلو، الترانس اللي هو الباكبل، واجا بنينا البالاتال شيل مالتنا بهاي الطريقه. adaptation، سوينا البالاتال شيل، نوخر الاكسس الزائد، تمام، وسوينا لايت كيور. هسه البالاتال شيل جاهزه. اول شيء شنو نحط؟ راح احط انامل حتى يبني بيها شنو؟ يبني بيها البروكسيمال اريا مثل الكيس الاولى. فنبني البروكسيمال اريا، ونسوي لها لايت كيور. هسه راح نحط الدنتين شيد مثل ما قلنا، نحطه على نص البيفل، خلينا نص ملي، وهنا نجي نسوي الماملونز. لاحظوا الماملونز هنا سواها بطريقة أحسن، إن الماملونز مثل ما قلنا هي عبارة عن 3 فصوص، 3 لوبس. نسويهم هيك بهاي الطريقة ونسويهم لايت كيور. هنا شنو حط؟ هنا حط ما بين الماملونز، وطبعا هاي شغلة أشوفها ممتازة. ما بين الماملونز حط اللي هو الترانس شيد، الترانسلوسنت شيد، حطها ما بين الماملونز، لاحظوا وياي، وفلو، وسوي لايت كيور. هسه شنو بقى اخر لاير اللي هي لاير الانامل، وهي هاي. حط انامل لاير على السن بالكامل، وخلاص نغطي السن بالكامل. نوخر الاكسس، هنا خلى جهة الانسازل ايدج حط لها دايركت ترانس، يعني راح تبين السن جدا ترانسلوسنت جهة الانسايزر، لان لاحظوا ما حط اي انامل وما حط اي دنتين بهذيك الجهة، فمن هسه مبين السن فيري ترانسلوسنت. هذا التكنيك تسوي اذا كان عندك سن الترانسلوسنسي بيها بجهة الانسايزل ايدج عالية جدا مثل الاطفال. فينيشينج، اول شي بالبير، وهذا الفاينل ريزلت. لاحظوا وياي السن فيري ترانسلوسنت من جهة الانسايزل ايدج، لان كل المواد اللي استعملناها هاي الجهة هو ترانسلوسنت. طبعا كلنا نعرف موقع ستايل ايطاليانو، بس انا اتكلم على موقع ستايل ايطاليانو وليس الجروب مال ستايل ايطاليانو اللي موجود بالفيسبوك. انا انصحكم اي واحد يريد يتعلم اندو او الكومبوزيت انه يدخل على الموقع، يكتب ستايل ايطاليانو بالجوجل ويدخل، راح يلقى مقالات لكذا دكتور. هاي المقالات بيها كيسات فروم A to Z، مصورات، وتقدر انك انت تتعلم بيهم الكلينيكال تريكس اللي راح تساعدك بهاي المواضيع. فخلنا ناخذ هاي الكيس. هاي الكيس عبارة عن كلاس 4 لكن جايب سنين، جايب السنترالز اثنيناتهم. فخلينا نشوف الدكتور شو راح يسوي. هاي بري اوبراتيف، لاحظوا وياي مثل ما قلنا كلاس 4 من الجهتين، سنين مكسورات. اول شيء شنو سوى؟ مثل ما قلنا احنا ناخذ امبريشن لهذا المكان، ندزه للمعمل. المعمل هاي شو راح يسوي؟ راح يسوي يبني واكس على مكان الكسر، وراح يحاول يشكل السن بافضل طريقه. هاي جهه الليبيال وهاي جهه البالاتال، لاحظوا وياي. بعدين شو راح يسوي المعمل؟ راح ياخذ امبريشن على مكان الكسر او مكان اللي صلح به السن، بعدين راح يدز لك هذا الامبريشن انك انت تستعمله كبالاتال اندكس. هو هنا شنو سوى؟ سوى دايركت موك اب، حاط مجرد بوحده، حاط كومبوزيت حتى يراوي البيشنت الشكل النهائي ويتفقون على الشغلات مثل هاي. طبعا هنا بالموك اب ما يتفقون على اللون، يتفقون على الشكل فقط وعلى الطول مال السن، على هيئه السن شلون راح تكون. هنا طبعا بعد ما يجيك البالاتال اندكس، هسه ايش نسوي؟ هسه نعزل السن، نسوي لها ايزوليشن بسيط جدا ما يحتاج اي شيء، ونجي نركب البالاتال اندكس. هسه نجي احنا شنو؟ نجي المفروض نبني البالاتال شيل عن طريق شنو؟ عن طريق البالاتال اندكس. فنيجي نحط الترانسلوسنت انامل مثل هاي الطريقة بهاي الصورة، سهلة جدا وما تحتاج اي شرح، مثل ما شرحناها بالبداية. مجرد تحط الترانسلوسنت من الجهتين،
وبعدين تسوي لهم لايت كيور راح تصير لك هاي الشل. هسه شنو نبدأ نسوي؟ طبعا هو هنا كان عنده اكسس وكانت الزاوية حادة، هنا نظفها. طبعا انا ما انصح اي واحد يسويها هاي، خاصة الجديد. انا كنت اسويها وكنت اعاني جدا بموضوع التنظيف مع السن، وتبين السن بها بقع. فالصراحة ما انصح انك انت بتقدر تسوي بعدين اذا سويت هاي الشغلات. اذا صار عندك زيادات تسويها بعدين لان راح تكون صعبة. طبعا هنا شنو سوى؟ هنا مثل ما قلنا ان احنا الانسايزال ايدج المفروض يكون كومبوزيت انامل شيد، فهو هنا حط الانامل شيد. هو هنا استعمل بودي دنتين، يريد يبين الانسايزال ايدج اكثر، فاستعمل الدنتين شيد. تقدر تستعمل الانامل، تقدر تستعمل الدنتين على حسب انت ايش قد تريد تراوي الانسايزال ايدج. فهنا سواها بطريقة حلوة. طبعا ما بقى الا الدنتين شيد وطبقة انامل فوقها. هنا حط الدنتين شيد وهنا حط طبقة الانامل اخر شيء. هذا الفيو تقدر تشوف انت ايش قد عندك ديفيشنسي. اذا تشوف السن انسايزر بهاي الطريقة بالميرور، طبعا انت تشوفها راح تشوف ايش قد ناقصك على طبقة الانامل. هنا واضح انه هو سوى السكندري اناتومي اللي سوى الديفلوبمنتال جروفز هنا بطريقة حلوة هاي، وسوى شوية كاركترايزيشن. وهاي البوست اوبراتيف ما دام سوينا البيفل ما تخاف انه يصير عندك ديماركيشن لاين، ما دام اختاريت الشيد صح مثل ما قلنا ما تخاف ان الشيد يطلع غلط. وهذا هو الافتر. هسه راح اشارككم اول كلاس 4 اشتغلتها وخلينا نشوف شنو الاغلاط اللي سويتهم وشلون المفروض احنا ما نسويهم. هاي الكيس عباره عن فراكتشر، بنيه صغيره عمرها ممكن 11 سنه تقريبا، انكسر عندها السنترال طاحت عليه. اول ما اجيت شفت السن والسن بيها تروما، اول شيء المفروض شو نسوي؟ ان احنا نتاكد ان البلب هل هو فايتال او لا. هي قالت لي ان انا ما احس باي الم، بس قالت لي احس لما اشرب ماي بارد احس شويه ألم بسيط. أوكي، طبعا بهاي الحالات ما نقدر إن احنا نحكم هل البلب هذا فايتال أو لا. ليش؟ لأن التروما والسن مضروبة حديث صعب إن احنا نحدد هاي صار لها تروما ولا لا. الحلو بهاي الكيس شنو؟ إن هي جابت لي القطعة اللي طايحة، هسه أراكم إياها بعدين. جابت لي إياها بإيدها، قالت لي هاي القطعة طايحة لقيتها. اجت سويت لها فيتنج لقيتها ماشية ويا السن كلها فلزقتها. والسن الثاني لقيت شنو؟ لقيت عندها جاب هنا. ليش؟ لان هاي السن اللي هي اللاترال متقدمه للامام. لاحظوا ان هاي السن متقدمه شويه وصار لها روتيشن صار لها ديستال، فمسويت لها مثل الجاب. وصار هنا هذا كسر بسيط نفس الطيحه. المفروض تكون السن هيجي، هاي لوب هاي لوب وهاي لوب صغيره هيجي هنا، فصار لها هناك كسر مكسوره. فهي جابت لي مثل ما قلت لكم القطعه. فانا سويت اول شيء المفروض اسوي ان انا لزقت القطعه. ليش؟ لان انا ما عندي شنو اسوي لها، اريد اشوف البلب هذا فايتال ولا لا، وما اقدر احكم انه هو فايتال ولا لا الا بعد فتره. فقلت لها راح الزق لك هاي القطعه، وقلت لها اللون بما ان السن صار لها ديهايدريشن لان القطعه صار لها تقريبا اكثر من يومين برا السن، فبعد فتره راح تلقيها ان هي يرجع لون السن مثل ما هو. وقلت لها تعالي لي بعد اسبوعين حتى نسوي لك ايفالويشن مره ثانيه. فلزقت لها القطعه وراحت. طبعا اجتني بعد اسبوعين او اكثر من اسبوعين القطعه طاحت، سويت لها بلب فايتاليتي لقيت ان البلب فايتال ما بي اي مشكله. فخلاص عرفت ان هاي السن المفروض نسوي لها كومبوزيت. طبعا بما اني انا عندي هاي القطعه، فشنو سويت؟ حطيت القطعه واخذت امبريشن بالعياده على القطعه هاي. فشنو سويت بهاي الطريقه؟ سويت انا بالاتال اندكس بدون ما اروح للمعمل. هاي تريك ممكن تسويها اذا اجاك البيشنت وعنده القطعه او عنده جزء الكسر مال السن والجزء كان كامل، وخاصه جهه البالت كان زين، تقدر شو تسوي؟ تقدر تلزقه حتى بشويه فلو، بعدين تاخذ امبريشن. بعد ما تاخذ امبريشن هيك انت سويت، بالاتال اندكس خاص بك، وراح توفر على روحك انك انت توديه للمعمل وانك انت تجيبه مره ثانيه وتنتظر. فانا هيك سويت، اخذت امبريشن فوق هاي بعدين سويت وخرت القطعه. هذا طبعا كان الفاينل ريزلت اللي سويته. لاحظوا وياي اول غلط سويته ان السن كانت اطول شويه من السن العاديه. هاي السن كانت اطول شويه، نص ملي او اقل من نص ملي. طبعا حاولت اني انا اسوي المامولونز وسويت هذولي النوتش الموجودات. طبعا هي بما انها عمرها صغير راح تلقون مثل النوتش صايره بالانسازل ايدج. انا حاولت اسوي لهم ميميكينج هنا. مشكلتي شنو كانت؟ ما كنت اعرف شلون اخذ الفاليو بطريقه صحيحه.
فهنا لو تلاحظون ان السن شوية اتكن من هاي السن. الفاليا المفروض كنت اختار شيء افتح من هيجي. هاي شغلة. ثاني شيء ما كان عندي translucent enamel. الترانس ما كان عندي، كان عندي دنتين شيد وكان عندي البودي شيد. هاي طبعا اشتغلتها ب ايفوكلار دايركت امبرس، نفس الفيديو راوتكم اياه قبل شوية. استعملت ال A2 واستعملت ال A3 شوية وبعدين A2 A3 شوية على جهة الدنتين استعملت، والباقي سويتها دنتين A2، والإنامل كان إنامل A2. شيء ثاني طبعا سويته بالجهة الثانية مثل ما قلت لكم، كان عندنا هنا مثل الفراغ فسديته بالكومبوزيت. هذا كومبوزيت وعدلت بيه شنو؟ عدلت بيه مكان الكسر. حاولت اني اشوف هاي السن شلون سويتها، بعدين سويتها مثل هاي. مو البيست ريزلت، لكن البيشنت بالنسبة للبيشنت كانت كلش فرحانة بالسن، وهي طفلة صغيرة فكانت تقول أنا عبالي سني ما راح ترجع نهائيا وهاي الكلام. فكانت very happy. لكن مثل ما قلت لكم دائما أنت قيم شغلك، أنت الدكتور، أنت الطبيب، أنت اللي تعرف شنو المفروض تسوي حتى تتعلم. سويت ال developmental grooves هنا، هاي وحدة وهاي وحدة ثانية طبعا ما مبينة جدا بالصورة. اللي حبيت يكون بهذا الكيس اللي هو الترانسلوسنسي اللي عندها البنية. لاحظوا ان عندها ترانسلوسنسي مبين، انا هنا لا، السن واضحة جراي تبين artificial. لو تركزون راح تبين ان هي هاي السن artificial. انا شفت احب انه يبين هذا. سويت كل شيء، سويت المامولونز بالدنتين، وحاولت ان انا استعمل انامل ما يبين اي شيء، بس للامانة ما دام ما تستعمل ترانسلوسنت انامل ما راح يبين هذا شيء صعب. فدائما حاول انك انت يكون عندك ترانس انامل. مثل ما تشوفون سديت الجاب مثل ما قلنا. كان عندي هنا نوتش بسيطة بس بعدين عدلتها، بس هاي الصورة قبل ما اعدلها اكو نوتش بسيطة هيك بس هنا مكان ما سويت الكومبوزيت. كنت حاط وجه كبيرة هنا، الوجه هاي سويت لي مثل الستيب او مثل العتبة سويتها. فهاي هي اول كيس اشتغلتها. بالنسبة لي اول ما شفتها كانت ممتازة رائعة. بس بعد سنين هيك لما ظليت اشوف الاطباء واشوف شلون يشتغلون واشوف التكنيكات الجدد اللي هم بموقع ستايل تريانو، اللي انصحكم دائما انكم تتابعوا وتشوفوا شنو ينزلون الاطباء من طرق جديده تسهل عليك. نزلوا كومبوزيت، نزلوا مثلا ماتريكس باند خاص بالانتيرير. فهاي الشغلات راح تفيدك. فبعد ما شفتهم حسيت ان هاي السن يعني تحتاج ان هي تكون افضل من هيك. بس مثل ما قلت لكم اول كيس اشتغلتها بعد الامتياز ممكن بشهور، لا مو بشهور، ممكن بسنة. فكنت راضي عليها بهذاك الوقت. هسه احس ان هي ممكن تكون افضل من هيك. فهاي هي الكيس. لا تكررون اخطائي، دائما ركز بالطول، دائما استثمر بترانس انامل، وحاول انك تسوي الكاركترايزيشن صحيح. تاكد من السن، سوي لها فولو اب بعد مثلا اسبوعين، بعد شهر، ماكو اي مشكله. تعال تشوفها مره ثانيه، راح تكون اكيد تعلمت اكثر بهذاك الوقت، وحاول انك انت تكون افضل. هذا كان درسنا لليوم. اذا استفدت لا تنسى الاشتراك بالقناه عن طريق المكان اللي مأشرك عليه وكاتب عليه سبسكرايب، او اذا تحب تشوف باقي المحتوى اللي اقدمه تقدر تشوفه عن طريق الواتش نيكست على المكان اللي مأشرك عليه. والى حين القاكم، دمتم بخير جميعا.